السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن parasympathetic nervous system. ايه هو parasympathetic وجاي منين؟ تعالوا نشوف organization of the nervous system. nervous system هيبقى متقسم عندي الى central و peripheral. السنترال في brain spinal cord، والperipheral هيبقى متقسم الى somatic و autonomic. الاوتونوميك عندي بيتقسم الى نوعين: الsympathetic nervous system والparasympathetic nervous system. الsympathetic في العادة بيبقى مرتبط بالاكتيفيتي، بالستريس، بالامرجنسي، والباراسمباثيك مرتبط بالريست كونديشن، بالدايجيشن وبالحاجات دي. طيب الباراسمباثيك نيرفس سيستم بيشتغل ازاي؟ الدنيا كلها بتبدأ بإمبلس طالع لي من الأورجن، يمشي في afferent، يوصل للسنترال نيرفس سيستم، يحصل له integration. هنا عندي المثال ايه؟ spinal cord. هتطلع عندي ايه؟ pre-ganglionic و post-ganglionic neuron. هما دول اللي هيمثلوا لي ايه؟ الافرنت. خلاص، يبقى بعد ما حصل له انتجريشن هيطلع في افرنت عباره عن بري جانجليونيك وبوست جانجليونيك نيورون. البري جانجليونيك بتبقى السيل بادي موجوده جوه اللاترال هورن سيل اوف ذا سباينال كورد، هتمشي في مايلينيتد فايبرز، وفي العاده بيبقوا لونج، يوصلوا الى نيرف تيرمينالز بتريليز الاسيتايل كولين، وتروح للسيل بادي بتاعت البوست جانجليونيك نيورون، تمشي في unmyelinated nerve فايبر لغاية ما توصل للأورجن. التجمع ده بسميه جانجليا، ونوع الجانجليا هنا هي terminal جانجليا، تبقى في العادة قريبة من الإفكتور أورجن، ودي موجودة في كل parasympathetic nervous system. الدنيا بتبقى مختلفة شوية في السيمباثيك. دي مقارنة سريعة كده ما بين السيمباثيك والباراسيمباثيك. sympathetic في حالة activity ليه thoracolumbar outflow، والباراسيمباثيك resting condition وليه craniosacral outflow، يبقى بيطلع من البرين، النيرف بتاعته بتطلع من البرين ومن الساكرا. طيب نيجي نشوف ال functions of the parasympathetic nervous system. عندي cranial outflow هسميه اليوم functions معينة، والsacral outflow ليهم functions تانية. لو بدأنا بالكرينيال هم 4 nerves، ممكن أجمعهم في 1973. أول نيرف عندي النيرف رقم 3 وهو الأوكليوموتور، وده ليه وظيفتين على الآي. أولا هيعمل لي مايوزس أو pupillary constriction، لأن أنا مش محتاجة إن البيبل تبقى dilated ولا resting. الحاجة التانية increasing the power of the lens. طيب النيرف اللي وراه واللي هو النيرف رقم 7 اللي هو الفيشيال نيرف. الفيشيال نيرف هيعمل لي إيه؟ هيحفز السكريشن والبازو دايلاتيشن اللي موجود في 3 جلانس: اللاكريمال جلانس الغدد الدمعية، والنيزوفارينجيال جلانس، والسبلينجوال والسبماكسيلري ساليفري جلانس. وبيعمل لك حاجة تانية vasodilation للبلاد vessels اللي موجودة في anterior 2/3 of the tongue. طيب عندي نيرف تاني بيساعده في الوظيفة دي أو مكمل ليه، هو النيرف رقم 9 اللي هو الجلوسوفارينجيال نيرف، وده اللي بيحفز لي السكريشن والفازودايلاتيشن للباروتيد ساليفري جلاند، وبيخليها تطلع سكريشن شكله عامل ازاي؟ اسمه بسميه برو سكريشن. ليه؟ لأن هو بيبقى watery rich in electrolyte وكميته بتبقى كبيرة. الحاجة التانية هيعمل لي vasodilation للبلاد vessels اللي موجودة في posterior 1/3 of the tongue. طيب نيجي لآخر نيرف cranial nerve معانا اللي هو الفيجاس نيرف أو النيرف رقم 10، وده هيكمل معايا، هو ليه أكبر function عن التانيين. يعني التانيين كانت وظائفهم محدودة، ده هيشتغل على نطاق أوسع شوية. نبدأ بالهارت. الهارت هيعمل فيه حاجتين: أولا inhibition لكل ال properties of the heart، يعني ال contractility، ال conductivity، ال rhythmicity، كل الحاجات دي هتقل. الحاجة التانية vasoconstriction لل coronary vessels، بينما أنا كنت بعمل لها dilatation في ال sympathetic nervous system. طيب بالنسبة لللنج إيه اللي هيحصل فيها؟ هيعمل فيها bronchoconstriction، هيقفل البرونكاي، وهيحفز إن الميوكس جلاندز تطلع ميوكس يغطي ال respiratory tract. طيب الجاستروintestinal tract اللي هيحصل فيه عندي الحاجات بتاعت زي السtomach، الانتستين، وهنتكلم نقف لغاية الايه proximal half of the large intestine. خلاص الكلام ده كله ايه اللي بيحصل فيه؟ هيعمل لي contraction للوول وريلاكسيشن للسفنكتر. نفس الكلام هيحصل عندي في الجول بلادر، contraction للوول وريلاكسيشن of the sphincter. طيب ايه الحاجات التانية؟ هيحفز لي السكريشن بتاعة الدايجيشن زي بتاعة ايه؟ زي الجاستريك جوس، ال HCl، الانزيمز. في البنكرياس هيحفزوا لي ان هو يطلع لي انزيمز تساعدني في الدايجيشن، وهيساعدني من الناحية التانية ان هو يحفزه ان هو يطلع secretion of insulin، لان انا دلوقتي fasting انا عايزة
اعمل انا يعني اشتغل anabolic مش catabolic زي ما كنت بعمل في السيمباثيك. طيب كده ده وظائف الفيجاس، وكده احنا خلصنا الكرينيال بارت. فاضل لنا ايه؟ الساكرال اوت فلو. الساكرال اوت فلو ده عبارة عن اس 2 اس 3 واس 4. الكلام ده هيروح يغذي لي ايه؟ هيغذي لي الدستال بارت اوف ذا لارج intestine والبلادر والجينيتاليا. طيب بالنسبة لل distal part of the large intestine اللي هيحصل فيها، هيحصل contraction للوول وريلاكسيشن للinternal sphincter. لاحظوا ان احنا قلنا internal لان الاكسترنال بيبقى somatic. نفس الكلام هيحصل للبلادر، هيحصل contraction للوول وريلاكسيشن للsphincter. واخر حاجة بيعملها لي parasympathetic nervous system هي erection. دي حاجة related للmale genitalia system. وشكرا.